واحد الاخوان جا عندي. بسم الله اللي قسم الله. قتول هاد البياجي، قضية سخونة. هيا الاخوان شفتوه. واش الاخوان كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الاخوان غادي نقدو واحد الطويجين في الطوموبيل. معنا جوال، نشارك معكم حياة جوال اللي كيسافر من مدينة الى مدينة، ونشارك معكم حتى البلاصة الاخوان فاش كاين، اللي هي شي حاجة اللي زوينة بزاف. البلاصة اللي كنجي ليها وكنرتاح فيها. وغادي نقادو اليوم واحد الطاجين اللي غيكون spécial، واحد الطاجين اللي ناضي. دابا الاخوان الساعة كاينه، هانتوما 11، لا 11:30، 11 الدراري، ومازال ما طيبت حتى طاجين، مازال ما درت والو، ما قطعت لا بصله لا والو، دغيا غنزربو عليه. خليكم معنا الاخوان و let's go. نتمنى يعجبكم الاخوان هذا ال vlog هذا عاوتاني، حيت غنولي نحط لكم مرة مرة نحط لكم فيديوهات، ماشي بحال فاش غبرت. اليوم قررت ورجعت بواحد الجهد اللي غيكون ان شاء الله غيكون spécial، غيكون ناضي. وسمحوا لينا الاخوان على هاد الروينه اللي كاين عندي هنا في الطوموبيل، ما تديوش عليها، راه غير العكز وصافي. بسم الله الاخوان غادي نقطعوا دابا هاد البصل هذا. نعلمكم كيفاش طيبوا الطاجين، اللي ما كيعرفش يطيب الطاجين اليوم غنعلمكم هاد الفيديو الاخوان، راه تفرجوا غتستافد. عندي معلومات هنا نشاركهم معكم. اعدى حاجة عندي الاخوان هي هاد البصله هادي، نبدا نقطعها. هادي دابا راه كندمع، كنقطع في البصله وكنبكي. باش كتعرفوا البصله واش ناضيه، فاش كتقطعها كتدمعك، فهمتيني؟ انا الاخوان اللحم على اللحيمات كي دايرين ناضيين. مسلوانو نحطو اللحم ديالنا هنا. نسبقو هاد خيز الزواد يعني ديك هكا بحال هكا. شوف هاد الطريقة هادي زوينة هكا. نديباني ولا يا اخوان، نديبانج نديباني وصافي. تفكرت واحد الفيديو الاخوان ديال داك على القادوس، فاش قال ليه غنديباني وصافي، اما ما بقاش كتبان ليا خدمة، يعني كيبان ليا نمشي نطاحر انا. شكون اللي عزيز عليا القرعة؟ انا عزيز عليا هاد القرعة ديال الاخوان، كتجي في الطاجين ماضيه. بين الحوايج الاخوان اللي عزيز عليا هي نغامر، مغامر. انا انسان مغامر. نقطع هادي هكا، متخيلوش معايا ما درتش ليها كاع العطريه، ولكن نخليها حتى الاخر كاع. استمتعوا معايا الاخوان في هذا الفيديو هذا، ديروا بحال الا كاينين معايا، عيشوا معايا الاجواء الاخوان. هما الجندرمه راهمك. انا غادي نهدي واحد التحية للدرك الملكي ديال ايت باها. نجبدو عندي هذا، خصني نحل هذا. تخنقت هنا الاخوان، ناري تخنقت. خصني نحل هادي باش تنفس شوية الطوموبيل. الله، نبدا في الساعة عاوتاني 11:38. نديرو دابا البحر الاخوان. انا الاخوان درنا ليها العطريه ديالها والملحه وهاد الزيت الاخوان. تحياتي لخويا عزيز اللي عطاني هاد الزيت هادي، ما خلصتهاش الله يعمرها دار. تحياتي خويا عزيز، راك تما، شكرا بزاف على التعامل ديالك. واحد الاخوان جا عندي. بخير لاباس؟ جيج ما تريد مش كتريد مش كتريد هو مش تريد. ما سكرت، ما سكرت الكيكس. يلا هاك نزيتك عادي لا كرا. يلا هاك في الجيج. سيدي الطاجين، زيد الطاجين. اش زاد شي منتي؟ ها؟ شي منتي؟ لا غير بصح. ها يلا سير. هذا اللي خواني جا عندي ديك الساعات قال لك بغا درهم. المهم هذا راه هبيل شوية، ما نقولش عليه هبيل ولكن الله يعفو عليه، كاينين بزاف هما سبحان الله العظيم. هاد ايت بهادي عمرها ابي مهم تقريبا، الا حسبت غيكون شي خمسة وقدر مع ستة. ما عرفت علاش كيكونوا هنا في بحال كاين في تيزنيت، كاين في ايت باها، بزاف ديال البلايص كيكونوا فيهم. فاش سولت لقيت بلي راه هما اللي كيجيبوهم، فهمتيني، بحال المسؤولين هما اللي كيجيبوهم كيحطوهم هنا، بحال كيجيبوهم من الرباط، من البلايص اللي نقيين، من البلايص اللي مازال ما تقدموا كيجيبوا لهم كيحطوهم هنا. ماشي ما تقدموش ولكن ما عرفت، ما فهمتش انا علاش. انا الاخوان الطاجين بدا كيطيب، ما بقى ليه والو، عطا واحد الريحة ناضيه. زدنا ليها الاخوان شوية ديال الماء. حروبات psychique physique في الطوب ديال الظلام، من كنشوف ضلي كنعرف بلي كاين الضو quelque part. اخوان واقيلا هذا الطاجين هذا راه طاب. اسمع اسمع كيتبقبق، عطية واحد الريحة الاخوان، ما نعاودش لكم. ناضي نطفيو ليه. خصنا دابا الخبز، خصنا دابا الاخوان الخبز. فين حطيتو بقيو؟ انا جايب جوج خبزات. ندوقوا الاخوان هذا الطاجين هذا وغنقول لكم كيفاش داير، واش ناضي ولا ما ناضيش. تاكلوه نتوما الاخوان في الجنة ان شاء الله. بسم الله اللي قسم الله. ما بيش احق بلا ناضي بالله، احسن طاجين. واحد سيد الله الاخوان، شوف ما فيش هاي شوية جوج كاع اللي كاينين هنا. نعطيهم شوية ديال اللحم، نعطيهم الخبز ياكلوا الخبز. هنا نعطيه هذاك الثاني تا هو. من بعد ما تعشينا الدراري غنختموها بهاد البيمو هذا اللي هو بونو، احسن بيمو. فاش غنضربو هاد البيمو الاخوان ندوزو الخاميات، ندوزو هاد الخاميات الدراري وغادي نلبسو حتى غدا ان شاء الله. انا الاخوان دوزنا الخاميات، شوف كي جاو ناضيين. هاكا الشا نفتحو هاد ال sac couchage وغادي نلبسو. اخوان تصبحوا على خير حتى غدا ان شاء الله. الله صباح الخير اخوات، كنت راه فقت، عرفتي فقت مربي شوية وضربه فيا الشمس. شحال دابا الساعة؟ دابا 9. عرفتي ضربه فيا الشمس يا اخوان، ما يمكنش، قلبات لي الراس ديالي. قضية سخونة. واحد القضية الاخوان ايت بها، فاش كتكون القضية باردة كتكون كلاصيه، فاش كتكون القضية سخونة كتكون هي الاولى كتكون سخونة. اخيرا الدراري غادي نشدو طريق بعد ما ضربنا الاخوان واحد القهوة. غادي دابا نشدو طريق. شنو نديماريو؟ نحيدو هاد الخميط. Let's go let's go الدراري، على بركة الله. غندعو أيت بها مع السلامة. أيت بها نراك المرة القادمة. فيك يا حبيبي. غنوقف الاخوان هنا. شعلة ألفية إخوان. ها كيبانو لي كاع الدوار هنا، شفتو كاع الدور كيبانو هنا. يا سلام، قمة الأجواء. ودنيا الإخوان تسدو بهاد الهبطة هادي، ما عرفت علاش. أنا نوريكم الطريقة باش ودنيكم يكونوا محلولين. كيكون واحد تدي بحال هكا الطريقة، الأول تحل، الثاني تحل، شفتو. يلا let's go الدراري. واحد ال virage الاخوان ميت، مقتول هاد ال virage. واحد الرادار الاخوان كاين ما بين بيكرا ويميم قرن، شفتوه. هذيك الطوال هادي الاخوان طويلة، الا ما دي فيها واحد 20 دقيقة تقريبا ولا 10 دقائق تقريبا على ما اظن. كثار اللي دير فيها 20 دقيقة غديرها هنا. وكاين هنا واحد المزبله الاخوان كيحرقوا فيها الزبل، دابا نوريها لكم. حنا قربنا ليها دابا، شفتوها قربنا دابا لديك المزبله، جينا فوق كاع. ها هي شفتوها هكاك. نديرو بهاد السينات. ها هي الاخوان شفتوه. لا عرفتي شحال ديال الزبل هنا، باقي هنا كيحرقوا الزبله وباقي كيخليوه هكا. شوف هاد الحيط قريب يطيح. عرفتي واحد الريحة ما يمكنش. شحال ديال الزبل، كاع الزبل واقيلا ديال ايتباها كيجي هنا. حكا كاينه حتى واحد المزبله اخرى كاينه خليتها في ايتباها. عرفتي دوز هنا وتكون شحال العافية والدخان، غدوز غادي تخنق ديال بصح. اخوان واقيلا نقول لكم تهلاو، تنتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. هنا فين غيسالي هذا ال vlog هذا، نتمنى يعجبكم وتهلاو، تنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساش دير معاك واحد like، subscribe، شي commentaire يكون زوين، و partager la vidéo مع صحابك. وتهلاو، تنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، القادم احلى ان شاء الله.